بهدف الخروج من دوامة الانهيار المالي وطلب تمويل عاجل من صندوق النقد الدولي، أقرت الحكومة اللبنانية خطة إنقاذ اقتصادية طال انتظارها، إلا أن جمعية المصارف رفضت هذه الخطة معتبرة أنها ستعرقل حركة الاستثمار وتضر بأي احتمالات للانتعاش الاقتصادي. نتابع المزيد في تقرير مديرة مكتب صوت العرب في بيروت جوال مارون. لم يمر 3 أيام على تقديم الحكومة لخطتها الاقتصادية والمالية الإصلاحية حتى رفضتها جمعية المصارف، التي استغربت كيف للحكومة أن تضع هذه الخطة دون استشارة مصرفي لبنان. صحيح أنها تقوم على شطب ديون الدولة والمصرف المركزي باعتبارها ديونا هالكة، لكن هل هذا الهدف الوحيد المطلوب؟ سألت مصادر جمعية المصارف. في المحصلة تعتبر هذه الأخيرة أنه يجب اتخاذ تدابير تساعد على تحسين الاقتصاد أولا، علما أن الدولة قررت معالجة الديون المتراكمة عليها من خلال التفاوض مع الدائنين من مؤسسات مالية في لبنان والخارج لشطب 75% من ديونها الخارجية و60% من ديونها الداخلية. يأتي هذا الرفض تزامنا مع إرسال الرئيس حسان دياب طلب رسمي إلى صندوق النقد الدولي لمساعدة لبنان. هذه اللحظة مفصلية في تاريخ لبنان، حيث بدأنا الخطوة الأولى نحو ورشة حقيقية لإنقاذ لبنان من الهوة المالية العميقة التي يصعب الخروج منها من دون مساعدة فاعلة ومؤثرة. بالأمس أقر مجلس الوزراء البرنامج الإصلاحي للبنان، واليوم وقعت ووزير المال رسالة إلى صندوق النقد الدولي من أجل طلب مساعدته. إن شاء الله تكون هذه نقطة التحول في المسار الانحداري للواقع المالي والاقتصادي للبنان. كما وتحتاج الخطة الاقتصادية إلى موافقة 4 جهات لتحديد انطلاقتها الفعلية. أولا، معرفة المسار مع الدائنين التي تتولاه شركة لازار لإعادة هيكلة الدين السيادي. ثانيا، تجاوب صندوق النقد الدولي مع رسالتها من خلال إرسال وفد من قبله للتفاوض. ثالثا، موقف القوى السياسية الممثلة في البرلمان الذي سيتضح نهار الأربعاء بعد دعوة الرئيس عون لرؤساء القوى السياسية. رابعا، مصرف لبنان وجمعية المصارف التي عارضت هذه الخطة وستقوم بعد 10 أيام برد رسمي. فهل تنجح خطة الحكومة الإصلاحية بعد هذه المعطيات؟ كنا معكم من بيروت جوال مارون لصوت العرب.